السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أسرية المرحيم. كيف ما جرت العادة وتعودنا جميع كنتلاقاو مرة في لاشين ديالنا ديال اليوتيوب باش نبريباريو مجموعين سوا ان كور سوا ان اكزرسيس مقتبس من امتحان وطني سابق او لا ان اكزرسيس اللي كنشوفوا انه بوتيتر غي رونفورسي لا كونيسونس ديالكم ويمونيكم فير ان شومان زوين اللي يخليكم تكونوا بخي لاي حاجه كسوا في الامتحان الموحد الوطني او لا في الفروض ديال المراقبه المستمره. اليوم ان شاء الله وعلى نفس المنوال ونفس النهج غادي نحاولوا نتريتيو ان اكزامان اكستري من امتحان وطني سابق بالضبط ديال 2023 اس في تي سيسيون نورمال بارتي ديال الدوزاج. لا بروميير بارتي ديالو لا بارتي ديال الدوزاج. ليكزارسيس كانوا فيه جوج ديال لي بارتي وكانت لا بارتي اللي على اكثر نقاط هي لا بارتي ديال الدوزاج. حنا كنعرفوا ان دابا نتوما حاليا في لاشيمي اغلبيه ديال الاساتذه واقفين في الدوزاج في لا بارتي شيمي. دونك على بركه الله نتوكلوا على الله ونتريتيو ليكزارسيس ديالنا كيف ما جرت العاده. نقراو لي نونسي بيان اتونتيفمون و نسجلوا لي ديفيرونت دوني اللي بيان سور غادي يخليونا نكتشفوا العلاقات او لا يمنيونا فيغ لو بون شومان باش اننا نجاوبوا. وحنا ديما كنقولوا انه تقرا لي نونسي هو اهم حاجه ولا اول حاجه مهمه في ليكزيكسيون ديال ان اكزرسيس. الوغ على بركه الله بسم الله. دونك قلنا سي exercice la chimie alors 2023 SVT session normale partie chimie ou بالضبط c'est le dosage. Alors قال لك l'acide propanoïque est un liquide incolore utilisé en parfumerie pour synthétiser des composants de parfum et en médecine vétérinaire pour traiter des troubles digestifs de certains animaux d'élevage. Cet exercice vise l'étude d'une solution aqueuse d'acide propanoïque, l'étude de la réaction entre l'acide propanoïque et l'éthanol. هاد la partie مازال الدراري ما قريتوهاش دونك ما غاديش نهضروا على هاد la partie هادي. Ce qui nous intéresse le plus هنايا c'est la première partie باذن الله. Alors partie 1 وديما كنقرا العنوان وهادشي كنشيدو كنأكدوا عليه دائما حضوريا. Partie 1 étude d'une solution aqueuse de l'acide propanoïque. Alors bien sûr qui dit solution aqueuse dit forcément que la réaction se fait entre un élément et l'eau. باينه d'accord ça parce que c'est pas dosage il قالوا لنا une solution aqueuse. Donc puisqu'il s'agit d'une solution aqueuse forcément une réaction entre un élément et l'eau, soit l'acide et l'eau, soit la base et l'eau. L'acide propanoïque donc puisque قال لي acide propanoïque forcément غادي تكون une réaction entre l'acide et l'eau. اللي كيقول acide et l'eau كيقول forcément انه في النواتج غادي يكون عندي لو H3O+. وهذا الشيء كامل انا مازال ما بديتش كنقرا لي دوني ديالي، يلاه كنقرا العنوان وكنحاول نديشيفري لي شوز. ولا كنت متمكن من الماده ديالي ولا متمكن بلوتو من الكور ديالي فراه باينه شنو غادي ندير كيهضوي معايا وانا كنعرف شنو كيبغي يقول لي. داكوغ هذا كاع ما بغيت نقرا. واحد القضيه كيديروها الدراري بزاف كيمشيو كيلوحوا عينيهم جوست على لي دوني كيسولينيو لي دوني ولا كيديروا لهم فلوريسون. ميرسي وي سي اون بون ميثود، ولكن الدراري لا خصني نقرا لي دوني كاملين اي دافوار لي سولينيي وكذا مزيان داكشي اللي بغينا حتى حنا، ولكن ماشي تبقى تمشي عند لي دوني تبقى تسولينيهم نيشان بلا ما تقرا لي لونسي باسكو لي لونسي كتعطيك ديجا دي زانفورماسيون على ليكزيكسيون ديال ليكزارسيس. دونك تقدر تكوليكتي بليزيور زانفورماسيون. دونك لا اللي تسرع الدراري بشويه بشويه علينا ضابطين امورنا لونتومون مي سيغمون. Alors, on dispose d'une solution aqueuse SA d'acide propanoïque. Donc l'acide propanoïque a pour formule C2H5CO2H de concentration molaire Ca et de volume V. La mesure du pH de la solution a donné la valeur 3,59. Alors l'équation chimique de la réaction entre l'acide propanoïque et l'eau s'écrit c'est une équation اللي نتوما الدراري تقدروا تكتبوها راسكم تقدروا ديروها راسكم. Il s'agit d'une réaction entre l'acide et l'eau. Donc غادي نديروا l'acide اللي هو C2H5CO2H plus avec bien sûr plus le H2O qui est un liquide, deux flèches parce qu'il s'agit d'une réaction entre l'acide et l'eau, C2H5CO2 moins parce que avec l'acide il va perdre une charge, un proton H+, et puis le H2O et un H3+. C'est une équation que vous pouvez écrire
vous seul يعني ما كاينش اشكال عطاوها لنا الله يرحم لهم الوالدين الله يكثر خيرهم. alors le PKA ديال الكوبل déjà فاش كيعطيني لو PKA فاوتوماتيكمون كيعطيني الكوبل دو فاسون انديريكت باسكو لو PKA كيكتب بين قوسين لو كوبل دونك جو نقدر نعرف شكون هو لاسيد نقدر نعرف اوسي شكون هي لا باز. دونك على بركه الله بسم الله. دونك première question, donner l'expression de la constante d'acidité Ka du couple, déduire du pH de la solution, déduire l'expression du pH de la solution en fonction du pKa du couple et des concentrations acides et bases en solution. Allez, c'est une démonstration اللي ولاش كتحط souvent وهي واحد لا ديمونستراسيون اللي كتشوفوها في الكور هضرنا عليها في با مال دو فيديو اللي كاين في نوتر شين. الا كان هذا هي لا فيديو الاولى اللي غادي تشوف بوتيتر فرحنا بارطاجينا بليزيور زيكزارسيس اون تريتي با مال دو كور في لا شين ديالنا اللي انا متاكد انه الا شفتيهم فراه اوتوماتيكمون غادي تستافد باذن الله. دونك على بركه الله طلبوا منا اننا شنو نديرو نمونطريو ديك لا ريلاسيون لا فاموز ريلاسيون اللي كتعرفوها كاملين سي لو بي اش ايكال بي كا بلس اللوغ ديال لا باز على لاسيد ولكن ما غاديناش حطها قال لك ديمونطريها دونك ماشي مشكل نديمونطريوها. دونك اون سي que Ka par définition la constante d'acidité il représente la concentration de la base اللي في لو كا ديالنا كانت لا باز ديال الكوبل هي C2H5 CO2- مضروبة في la concentration ديال H3+ par définition divisé par la concentration ديال l'acide ديال الكوبل. d'accord donc هنايا هي c'est une relation اللي ماشي تنعتمدوا فيها على l'équation de la réaction. هذيك لا سوليوشن اللي كنعتمدوا فيها على l'équation de la réaction او لا كونستانت اللي كنعتمدوا فيها على لا رياكسيون كتسمى لا كونستانت d'équilibre ou le quotient de la réaction à l'équilibre. D'accord, الدراري الله يرضي عليكم. Très bien. Donc par définition قلنا Ka هي la concentration ديال la base. Oui, donc هنايا درت la base aussi. Donc c'est la concentration ديال la base fois la concentration ديال H3O+ divisé par la concentration ديال l'acide اللي هو CO2 هنايا نكتبو مزيان H. d'accord مزيان واخا. دونك غادي نحاول نكتب هاد الكتابه هادي دو فاسون زوينه لان لوبجيكتيف ديالي انا سي دو شيرشي اون ريلاسيون اونتر لو PKa le pH et les différentes concentrations base et شكون et acide. وشنو قال لي هو l'expression du pH de la solution en fonction c'est-à-dire que le pH هو اللي خصو يكون معزول قبل تساوي باسكو كتعرفوا انه الا قال لي y en fonction دو x فقبل تساوي خص تكون عندي لو y et puis مور تساوي خص تكون عندي x. هنا قال لك لو pH en fonction des éléments الاخرين دونك لو pH هو اللي خصو يكون قبل تساوي. d'accord alors il abrite le pKa simple كيبان لي ان لو pKa يقدر يجي من Ka سهله. Les deux concentrations base et acide ها هما عندي et puis le pH اللي غيجي عن طريق شكون لو H3+ bien sûr. دونك انا غادي نحاول نكتب واحد الكتابه اللي نعزل فيها لي شوز. مثلا غادي ندير بحال هكا H3O+ راه جي ريان في الدراري غير حاولت نلقى الكتابه ديالي دو تيل فاسون اسكو الا دخلت لوبيراتور اللي غيحولني من الكا البيكا غيبان لي الامور كيفاش دايره. دونك انا غادي ندير لا كونسونطراسيون ديال لا باز ايوا ولتحت غادي تكون عندنا لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. واخا حنا كنعرفوا كاملين انه باش نردو كا بيكا il suffit de faire rentrer شكون نو سي با 10 لا بيسونس راه كتقدروا هاد الكونفيزيون هادي الله يرضي عليكم. ما كندخلوش باش نردو الكا بيكا حنا ديجا عندنا الكا وبغينا نردو بيكا il faut faire rentrer le moins log car on sait que H que le pKa est moins log de H de Ka et aussi que le pH est moins log ديال شكون de la concentration de H3O+. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire rentrer le moins log pour transformer le Ka al PK. moins log de K. Et puis, هنايا كاينه تساوي. إلا دخلت moins log على واحد الطرف باش تبقى المتساويه هي هذيك خصني ندخل moins log على الطرف الآخر. دونك غادي تجيني moins log
H3 au plus fois la concentration C2H5 CO2 moins divisé par C2H5 CO2H. D'accord? مزيان. حنا كنعرفوا ان le log ديال la multiplication devient somme, propriété mathématique, log A fois B. نكتبوها, c'est pas grave. Log A fois B devient log A plus log B. ولكن حنايا الدراري شنو الاشكال اللي عندنا هو اننا دخلنا موان لوغ دونك لي سيني غادي يتبدلوا. دونك هنايا لو بلس غيرجع ان موان. داكوغ مزيان. الوغ شنو غادي تجيني؟ غتجيني موان لوغ كا égal moins log H3 au plus, oui, très bien, moins log C2H5 CO2 moins divisé par C2H5 CO2H. Très bien. هذا moins log KA غترجع PKA, et puis moins log H3 au plus, غترجع simplement le pH moins log شكون C2H5CO2 moins divisé par C2H5CO2H. شنو بغينا حنايا؟ بغينا pH en fonction, donc pH égale pKa plus log C2H5CO2- qui représente la base, et là C2H5CO2H qui représente l'acide. وكاين حصلت على la fameuse relation que lie le pH pKa et les différentes concentrations de la base et de l'acide formant un couple acide-base. Très bien. Deuxième question. On demande 0,5 بسلاسة وبأريحية وبسهولة. 2. En exploitant le tableau d'avancement, donc il faut exploiter le tableau d'avancement, montrer que le taux d'avancement final de la réaction s'écrit sous la forme, راكم شفتوها فين؟ شفتوها في الكوبل. Plutôt في الكور. Je voulais dire le cours. Qui représente شكون؟ شوفوا فيها وشكون اللي يقول لي il représente quoi هادي normalement؟ تقدروا تخليوها في les commentaires bien sûr. بالنسبه للناس اللي ضابطين لي شوز ديالهم وضابطين لو كور ديالهم فراه هذيك غير يشوفوها غير يعرفوها كيس كيل ريبريزونت باسكو نورمالمون هذيك سي اون ريلاسيون. Alors il représente شنو؟ Oui, il représente le pourcentage de la base dans une solution. لحقاش طو هذه واحد الحاجه مهمه بزاف خصكم تعرفوها. الا كانت لا رياكسيون entre l'acide et l'eau, طو il représente le pourcentage de la base. ولا كانت لا رياكسيون entre la base et l'eau, طو il représente le pourcentage de l'acide. Donc هذيك déjà c'est le pourcentage de la base واللي déjà طلبات منكم de la démontrer وغتكونوا شفتوها déjà pas mal d'exercices فاش كنتو في le cours. Oui. مزيان. Donc حنايا غنحاولوا montrer en utilisant le tableau d'avancement. Donc نحاولوا نديسينيو le tableau d'avancement ماشي ما تطلبش منا. Donc c'est la réaction ديالنا c'est C2 H5CO2H aqueux plus le H d'azote liquide de flèche C2H5CO2- aqueux plus H3 au plus aqueux. Et puis je vais dessiner le tableau ديالي وغادي نحاول ندير فيه غير جوج ديال لي زيتا. alors بحال هكا. وي هنايا نورمالمون ما بقاليش ليسباس دونك هنايا غادي ندير ايطا وهنا غادي ندير افونسمون. داكوغ مزيان. نحاول دابا نعمر لو طابلو ديالي. دونك هنايا غادي ندير تي ايكال 0 c'est-à-dire l'état initial وهنا تي فينال. داكوغ دونك هنايا 0 وهنايا اكس ايكيليبر. داكوغ
دونك هنايا بالنسبه لهذا il représente un excès وحنا كنا كنعرفوا هذا الشيء. هنايا شنو عطاونا كوم دوني؟ oui, alors c'est un acide, automatiquement il doit posséder le Ca, oui, Ca fois V. هنايا Ca fois V moins X équilibre parce que ما كاينينش les coefficients 0 0 et puis هنايا X équilibre. Alors on sait que taux شنو هي الدراري par définition؟ oui, très bien, X équilibre par X max. Donc, je vais dire باش نجاوبو خصنا نشيرشيو d'abord le X max et le X équilibre en s'aidant du tableau d'avancement. Donc, on va d'après le tableau d'avancement. نبداو ب X max parce que c'est là. X max هي Ca fois V. Car il s'agit d'une réaction entre l'acide et l'eau. L'eau, il représente un excès. Le réactif limitant, هو l'acide, C2H5CO2H. Donc, X max, il y a la quantité de matière initiale d'eau divisée par son coefficient. Le coefficient, la quantité de matière initiale d'eau, c'est Ca fois V. Donc, X max, c'est Ca fois V. D'abord, on va chercher le X équilibre. D'accord? X équilibre. D'après le tableau d'avancement, toujours, X équilibre, très bien, c'est la concentration d'H. La concentration d'H H3 au plus fois V. D'accord? Alors, je vais dire, c'est la taux égale la concentration d'H H3 au plus fois V divisé par Ca fois V. Que va-t-il se passer mathématiquement? Une simplification par V. D'accord? مزيان. لاحظ معايا مزيان شنو غادي ندير هنايا. On sait que c'est une relation que vous connaissez. Ca هي شكون؟ هي la somme des deux concentrations acides et bases qui forment un couple. D'accord? Donc c'est la concentration de C2H5CO2H زائد la concentration de la base conjuguée ديالها C2H5CO2 moins. Ça va? Donc je vais aller d'abord et je vais remplacer égale concentration d'H3 au plus, et là, C2H5 CO2H plus C2H5 CO2 moins. D'accord? مزيان. واخا لاحظ معايا مزيان الله يرضي عليك. هنايا نيش غادي نمونطري واحد الحاجه. لاحظ معايا مزيان الله يرضي عليك. دابري لو طابلو دافونسمون توجور شكون اللي كاين في لي رياكتيف في لي برودوي؟ كاين لو H3 او بلس وكاين مع لا باز. كي دايرين هما بجوجهم il possède un X équilibre في leur quantité de matière finale. حنا كنعرفوا اصلا انه لي برودوي ديال اون رياكسيون اسيدو بازيك كيكونوا ديما كيفاش دايرين متساويين. دونك دابري لو طابلو دافونسمون جو بو دير que la concentration de H3 au plus égale la concentration de C2H5 CO2-. Donc la relation d'Eli, taux devient C2H5 CO2- et là C2H5 CO2H زائد C2H5 CO2-. لاحظ معايا شنو قلت لك قبيله انا باش كنت كنهضر قلت لك ان الطو il représente le pourcentage de la base ماشي le pourcentage de la base هذه. دونك او كا او قالوا لكم مونطريو كو il représente déjà le pourcentage de la base. دابا شنو غادي نديرو؟ نحاولوا نوصلوا للكتابه اللي عندنا تما. كيبان لينا دونك مانيبيولاسيون عاديه هنايا واحد وهنايا واحد. دونك كتابه الهيئه ديال الكتابه ديالي كيف ما كتشوفوا الهيئه ديال الكتابه ديالي هي هيئه صحيحه. علاش؟ لان نفس السكريبت اللي عندي هنايا هو نفسه اللي مكتوب تما، شي حاجه الفوق على شي حاجه لتحت زائد شي حاجه واحده اخرى. دونك كتابيا داكشي اللي كنكتب صحيح. شنو خصني ندير؟ خصني دابا نبين غير واحد الفوق. دونك باش نبين داك الواحد الفوق سهله، غيقول لي الدماغ ديالي عمل باش نختزل ويبقى الواحد الفوق. دونك غادي نعمل دونك C2H5 CO2- على C2H5 CO2- فاكتور. غنبدا انا بهذه هي الاولى باش نقاد الامور ديالي ولا ماشي باش ما نتلفكش. واخا سبع معايا C2H5 CO2H
ديفيزي باسكو هذيك ما فيهاش لا باز دونك شنو خصني نديفيزي هادشي كتعرفوه من الماط H5CO2- زائد واحد. اش غيطرا؟ وي لابا هاد لا كونسونطراسيون ديال لا باز مع الكونسونطراسيون ديال لا باز اش غيديرو؟ غيتسامبليفياو، غتبقى لنا طو هي واحد على لا كونسونطراسيون C2H5CO2H على C2H5CO2- زائد شكون؟ زائد واحد. اور ولا كوم، وهادي عاد دابا درناها كوم البي اش اشنا هو البي كا ا بلوس لوغ ديال C2H5CO2- لا باز على شكون؟ على لاسيد C2H5CO2H. فاهمين مزيان؟ واخا PH moins pKa égale log C2H5CO2- على C2H5CO2H. مزيان؟ واخا قاعده هذه كاينه واخا قبل بعدا شنو بغيت انايا؟ انا بغيت نعزل غير هاد لو رابور هذا. دونك شنو غادي ندير؟ il faut enlever le log. باش نونلوفي لو لوغ تيتونلوفا باش ب 10 على بيسونس بحال الاكسبونونسيال كيتونلوفا بالال ان، الال ان كذلك كيتونلوفا باكسبونسيال باسكو لي دو فورم دو فونكسيون ريسيبروك. حتى اللوغ كيتونلوفا ب 10 على بيسونس اي 10 على بيسونس كتونلوفا باللوغ. دونك انا جو في انلوفي لو لوغ، دونك غندخل 10 على بيسونس 10 على بيسونس بي اش موان بي كا ايغال 10 على بيسونس اللوغ ديال داكشي. دونك 10 على بيسونس مع اللوغ غادي يمشي، غتبقى ليا سي 2 H5 CO2- divisé par C2 H5 CO2H. هنا j'ai oublié le H. لاحظ معايا ان هنايا عندنا لا كونسونطراسيون ديال لا باز على لا كونسونطراسيون ديال لاسيد، ولكن في ليكسبرسيون اللي حنايا بغينا نوصلوا ليها عندنا شنو؟ عندنا لا كونسونطراسيون ديال لاسيد على لا كونسونطراسيون ديال لا باز. دونك شنو خصني ندير لهادي؟ خصني نردها كونسونطراسيون ديال لاسيد على لا باز. دونك شنو خصني ندير ليها؟ خصني نقلبها. تري بيان. الا قلبت هادي ففورسيمون شنو خصني ندير لهادي؟ نقلبها. تادير كو الاس غيولي نيجاتيف. هادشي كتعرفوه، ce sont des propriétés mathématiques que vous connaissez déjà d'après التاسعة. دونك هنا غادي تجيني C2H5CO2H divisé par C2H5CO2- غادي تجيني 10 على بيسونس موان، وندير هنايا البي اش موان البي كا. داكوغ مزيان. الوغ غادي تجيني 10 على بيسونس بي كا موان بي اش لان لو موان غيدخل عليهم غيقلبهم، كتساوي لا كونسونطراسيون C2H5CO2H على C2H5CO2 شنو؟ CO2 موان. داكوغ مزيان. غنشد هادشي وغادي نرومبلاسيه فين؟ غنرومبلاسيه هنايا، وهكا غادي نكون حصلت على داكشي اللي انايا باغي نوصل ليه. دونك طو الوغ الفوق ما تغير حتى شي حاجه، اي بي لتحت غادي ندير 10 على بيسونس بي كا ا موان بي اش زائد واحد. نحاول نكتبها دو فاسون اللي مكتوبه عندي، واخا راني وصلت ليها ولكن ماشي مشكل. نكتبها فينالمون نقلبهم. طو ايغال 1 sur 1 plus 10 à la puissance pKa moins شكون؟ moins pH. Alors, petite application numérique, taux 1 sur 1 plus 10 à la puissance pKa, c'est 4,85 moins 3,59. D'accord? Et puis, on dirait ici, la calculatrice dit. Donc, 1 sur 1 plus 10 à la puissance 4,85 moins 3,59. Adjina
0,052. Il représente taux et il y a 5,2%. 5,2%. مزيان. نمشيو للسؤال الموالي اللي هو السؤال 3. شنو قال لينا؟ قال لينا déterminer la valeur de CA. Donc il nous a demandé de chercher la valeur de شكون؟ la valeur de CA. D'accord? مزيان. Alors بزاف منكم غيسحب لهم راه يوتيليزيو ويقول لك دابخي لا ريلاسيون ديكيفالونس سي ا في ا كيساوي سي في. لا علاش؟ لانني هنايا انا ما كنهضرش على الدوزاج. واش هضر لي على الدوزاج؟ واش قال لي اون دوز؟ واش قال لي اون تيتر؟ لا. دونك ما تبقاش تخلطوا لي دوني. ها باش قلت لكم انايا il faut lire attentivement داك لو تيتر ديال لا بارتي. راه قال لك ايتود دون سوليوشن اكوز، ما قالكش الدوزاج ولا شي حاجه، وما ذكرش حس اون دوز ولا اون تيتر. دونك هنايا اون فا با يوتيليزي هاد لا ريلاسيون هاد. خصنا نخدموا شي حاجه واحده اخرى. ما تخاف ما دهاش. ديجا vous connaissez que taux هي la concentration ديال H3O+ divisé par CA. ياسين منين جبتي هادي؟ يا ودي ها هي اصاحبي، عاد درناها حداك، غير ركز، راه ماشي شي حاجه، ها هي شتيها نفسها. دونك غادي نحاول نخدم بها. ديجا كنعرف لا كونسونطراسيون د H3O+ سو ني كو 10 على puissance moins pH. دونك انا غادي ندير 10 على puissance moins pH divisé par CA. alors je peux tirer mathématiquement CA 10 à la puissance moins pH divisé par شكون؟ divisé par temps. Ça va? Et voilà, d'abord on utilise l'application numérique CA 10 à la puissance moins pH اللي هو 3.59 ياك divisé par طو اللي عاد خرجت لينا دابا هي 0.052 ونحسبوها 3.59 مقسومة على أجينا 4.93 fois 10 à la puissance moins 3. Oui, il ne faut pas oublier l'unité, c'est mol par litre. نمشيو دابا للسؤال رقم 4. Pour s'assurer pour s'assurer donc s'assurer. donc هنايا باين غيقول لي شنو هي s'assurer، c'est-à-dire خصني نعاود نكالكولي السي ا et puis نلقى نفس لا فالور باش نعرف داكشي اللي كندير صحيح. قال لك اون دوز، ها هي دابا هنايا جو بو يوتيليزي لا ريلاسيون ديكيفالونس. فاش كيقول لي اون دوز، ثلاثه ديال المعلومات خصهم يجيو للدماغ ديالي الدراري، ثلاثه ديال المعلومات. لا رياكسيون لي توتال، c'est-à-dire كيفاش غادي نكتب ليكواسيون ديالي خصني ندير سهم واحد. ضروري في لي رياكتيف يكون يا اما الاش او موان ولا الاش 3 او بلس، باعتبار ان واحد فيهم غيكون هو لا سوليوشن تي 30. وديما في النواتج خصو يكون شكون الاش دوز. هادو ثلاثه ديال المعلومات ضروري خصك تعرفهم فاش غيتسمع دوك اون دوز ولا اون تيتر. صافي مزيان. un volume VA égale 20 ml de la solution SA précédente اللي كانت قبيله par دابا هادشي اللي غيجي من مور par il représente la solution T30. une solution aqueuse de شكون؟ d'hydroxyde sodium. ها ايوا فاش كنقولوا hydroxyde de sodium يعني كنقولوا H au moins هو اللي غادي يكون في لابوريت، ماشي هو نورمالمون Na++ H au moins اللي غيكون في لابوريت غرادوي باسكو باعتبار انه هو لا سوليوشن T30، ولكن اللي غيشارك في التفاعل هو H au moins لان H3+ il représente très bien un ion spectateur. de concentration molaire CB هي شحال؟ 10 à la puissance moins 2. اول حاجه 4 1 اش قال لك؟ écrire l'équation chimique de la réaction du dosage supposé total. هو هنا عاونك كاع اكدها لك انها supposé total، c'est-à-dire que خصك تريبريزونتيها بون فلاش، ولكن حنايا راه خصكم تكونوا نتوما ديجا عارفينها، وهذه راه امور كيأكدوا عليها الاساتذه حضوريا. دونك 4 1 نكتبوا ليكواسيون. هذه سي اون كيسيون كلاسيك ما خاص حتى واحد يغلط فيها. دونك غنكتبوا لاسيد اللي كان في الاول اللي هو اللي درنا ليه الدوزاج باعتباره هو لا سوليوشن تيتري اللي كانت في البشر CO2H زائد H au moins T30. هنا غادي ندير سهم واحد C2H5 CO2- AQ لان هذيك لاسيد يرجع باز، اي بي H au moins تعطينا H2O ليكيد اللي هو لاسيد كونجوغي ديالها 4 2. Indiquer en justifiant la réponse si la solution obtenue à l'équivalence est acide, basique ou neutre. Donc هنايا
نمشي لواحد القضيه انه دائما وابدا الدراري الا مشينا تدرنا الدوزاج بلا باز عرف ان لا سوليوشن فا ديفينير بازيك c'est-à-dire son pH غيكون supérieur à 7 الا درت الدوزاج بلا سيد عرف ان لا سوليوشن غيكون عندها واحد لو كاركتير اسيد c'est-à-dire son pH غيكون inférieur à 7 صافي فاهمين مزيان هنا باش درنا الدوزاج ب H au moins c'est-à-dire que le pH, que le milieu récoune un milieu, le milieu obtenu à l'équivalence récoune un milieu basique, c'est-à-dire son pH récoune supérieur à 7. علاش حنا نعطيو la justification alors تبع معايا الله يرضي عليك غنقول ليه la solution obtenue est basique. D'accord? La solution obtenue est basique, c'est-à-dire le pH récogne supérieur à 7 ولكن علاش وتبع معايا الله يرضي عليك في لي رياكتيف كان عندنا هذا وهذا اللي لونت اون فلوريسون جون في l'équivalence غتكون une disparition totale ديال هذيك les deux. Donc ils vont être remplacés. Le C2H5CO2H il va être remplacé par C2H5CO2- qui représente la base conjuguée d'yellow. Et là H au moins il va être remplacé par son acide conjugué H2O. هذا غيترمبلاسا بهذا et puis هذا اش غيدير يترمبلاسا بهذا. D'accord. La H2O il représente l'eau ما غيأثرش على le pH باعتبار ان le pH ديالو نوتر. اللي غيأثر على la solution ديك الساعه هو C2H5CO2- qui représente une base. Automatiquement la solution va devenir basique. D'accord? Donc هنايا تقدر تقول لي car on a fait dosage بال H au moins ولا تقول لي les ions obtenus représentent une base ولا تقول لي C2 اللي كيكونوا في لي ريك تقول لي لي برودوي تقول لي C2 H5CO2- représente une base. Donc le milieu va prendre le caractère basique ou du goulet car on a fait dosage avec le hydroxyde de sodium qui représente une base. D'accord. Le volume de la solution SB versée pour atteindre l'équivalence acido-basique VBE égale à 9,8 ml. Retrouvez la valeur de C. Donc هنايا من حقي ندير ديك la relation d'équivalence. Donc غنقول à l'équivalence. Je peux la utiliser, oui. Pourquoi? Parce qu'il s'agit du dosage. Donc غنقول CA fois VA كتساوي CB fois VBE. D'accord? Qu'est-ce qu'on veut? On veut le CA. Donc mathématiquement parlant, c'est CB VBE divisé par VA. Une petite application numérique. Alors CB, il y a 10 à la puissance moins 2 fois le volume rajouté à l'équivalence 9,8 اللي خصني نضربو في 10 à la puissance moins 3 علاش باش نحول من هذا من le litre ou le millilitre litre et puis نقسم على VA اللي هي شحال كانت VA quelque part 20 fois 10 à la puissance moins 3 دائما باش نحول ونكالكوليوها وخصني نلقى نفس النتيجه اللي كانت عندي قبيله سينو داكشي اللي كندير راه مالو راه خاط. دونك الا لقيت نفس النتيجه هذاك يعني انا داكشي اللي كان ندير مالو راه صحيح وغادي نخرج تايق في راسي علاش وضامن النقط ديال هادشي. بوركوا باسكو فريمون تاكدت لانه هو قال لك راه ساسوري. دونك 4.9 fois 10 à la puissance moins 3 وي نفس لا فالور اللي كاينه هنايا هي اختها لا فالور اللي كاينه هنا. دونك هادشي كيأكد ان هادشي اللي كندير صحيح. نمشي لا كيسيون 4. شنو قال لي؟ on considère le mélange lorsque le volume de la solution versée est VBE كيساوي كيساوي VBE على جوج. هاد لو بوين سي ان بوين تري كاركتيرستيك هضرنا عليه ديجا في لاشين ديالنا وقلنا خصنا نردو ليه البال. il représente un point de demi équivalence. الناس اللي متبعين معنا راه عارفين هادشي. بوين دومي ايكيفالونس. في البوين دومي ايكيفالونس عندك جوج ديال الحاجات مهمين ان لو بي اش هو نفسه شكون لو بي كا ا ولا كونسونطراسيون ديال الباز هي نفسها لا كونسونطراسيون ديال شكون ديال لاسيد في لو بوين شكون في لو بوين دومي ايكيفالونس c'est-à-dire lorsque le volume versé égale à la moitié du volume versé pour atterrir
ولا atteindre l'équivalence. D'accord الدراري الله يرضي عليكم ردوا البال هذه القضيه هذه. هذا c'est un point très caractéristique يتسمى le point demi équivalence. A. En exploitant le tableau d'avancement de la réaction du dosage تاع راك اللي غيمشي شنو يدير غي اكسبلواتي لو تابلو دافونسمون ديال قبيله. لا حنا راه خدامين في لو دوزاج دونك لا نخدم لو تابلو دافونسمون يعني ان اوتر تابلو دافونسمون اللي كيريبريزونتي ليكواسيون ديال الدوزاج او ليفولوسيون ديال الدوزاج. Montrer que la concentration C2H5CO2H égale CB VBE جوج VA بلوس VBE. اغلبيه التلاميذ فاش كيشوفوا هاد لي ريلاسيون كيتكوانساو كيتلفوا ما كيعرفوا ما يديروا كيبقاو يدهشروا لقاش فيها بزاف سي بي في ا. سلام عليك انت ولي ضابط امورك راه ما تخاف حتى شي حاجه وتعرف سورتو اكسبلواتي لي لو تابلو دافونسمون اي دو مانيبيولي لي ريلاسيون. ديما كنرجعوا لهاد القضيه هادي. دونك غادي نحاول نديسيو تابلو دافونسمون باش تفهموني شنو كنقول. هنا كان عندنا C2H5CO2H زدنا عليه ال H au moins عطانا C2H5CO2- AQ وعطانا aussi ال H2O liquide. دونك هنايا عندنا جوج ديال لي زيتا. هنا غادي نديرو CA فوا VA. هنا سي بي فوا في بي باعتبار انه باز واسيد وهادو لي دوني ديالهم. هنايا زيرو اكس مع الوقت هادو كينقصوا دونك سي اف في ا موان اكس فينال باسكو جو بارل دو دوزاج خصني ندير اكس فينال. سي بي فوا في بي موان اكس فينال اكس فينال اكس فينال. واخا شنو قال لي هو بغا لا كونسونطراسيون دونك دابري لو تابلو دافونسمون la concentration C2H5 CO2H égale اول حاجه غندير خط الكسر لان غنديفيزي على لو فوليوم توتال باسكو جو فولي لا كونسونطراسيون اكسبيري لا كونسونطراسيون دونك خصني ناخذ لا كونتيتي ديالو كي ريبريزونت ليتا ديالو ديفيزي بار لو فوليوم توتال. الوغ شنو هي لا ريلاسيون اللي غادي نوتيليزي انا فين كنهضر على C2H5CO2H qui représente un réactif. في l'état final ديالو شنو كان CA في moins X final donc هي CA moins X final. d'accord donc شنو خصني ندير بدا اول حاجه نكتب ليه هنايا avec justifier le volume total هو VA plus شكون plus VB. d'accord مزيان. شنو هي الحاجه اللي غادي تامبيشينا نو با فير المانيبيولاسيون هي لو اكس فينال. خصني نشارشي لو اكس فينال دابور ولاتي حنا اوني افون ايكيفالونس. غتقول لي علاش باش عرفتيها في بي ايغال في بي او divisé par 2 c'est-à-dire من الاخر ان في بي مالو صغر من في بي او. الا كان في بي صغر من في بي او هادشي هضرنا عليه ديجا في لي فيديو اللي سبقات كنقول اوني افون ايكيفالونس هو 90% ديال الحالات كنخدموا افون ايكيفالونس ميم 99% كاع افون ايكيفالونس. شكون اللي كيكون لو رياكتيف ليميتون هو لا سوليوشن تيترون. شكون هي تيترون هنايا اش او موان اي لو réactif limitant. Il a qu'un H au moins le réactif limitant, donc je peux dire que X final est la quantité de matière initiale diélo divisé par le son coefficient. Son coefficient هو واحد ou la quantité de matière diélo c'est CB fois VB. مزيان اش درت remplacer donc C2H5 CO2H égale CAVA ناقص CBVB على FVA زائد شكون زائد VB. فاهمين مزيان كوم نكتبهم مزيان شويه كوم VB égale
VBE على جوج. دونك غادي ندير هنايا غادي نرومبلاسي. Alors, la concentration C2H5 CO2H devient CaVA ناقص CB VBE divisé par 2 LFVA plus FVB. وشنو هي VB؟ وي تماما هي VBE على شكون؟ على جوج، ولا كنعوض مزيان. C2H5 CO2H égal غنوحد المقام جوج CaVA ناقص CB VBE divisé par 2 divisé par جوج VA زائد VBE divisé par جوج. شاطرة جوج مع جوج. Très bien, une simplification. Et واش غادي نحصل؟ هاك نديرها لي مات. CO2H égale جوج CaVA ناقص CB VBE على جوج VA زائد VBE. On sait que à l'équivalence شنو CA fois VA هي CB fois VBE. دونك هادي نقدر نعوضها باش CB fois حقي C2H5 CO2H égale جوج CB VBE ناقص CB VBE على جوج VA زائد VBE. Finalement, la concentration C2H5 CO2H هي alors juge CB VBE moins CBV هي CB VBE على جوج VA زائد VBE وهي لا غلاسيون اللي عندنا. داكوغ هادشي اللي كاين هما طلبوها منا حنا لقيناها اون فيزون جوست لا مانيبيولاسيون. داكوغ نمشيو للبي. اش قال لك déduire la valeur du pH du mélange dans ce cas. حنا او بي ce sont des questions اللي تابعين ل 4 و4 هي واحد لا رياكس هي واحد لو بوين كاركتيرستيك كيتسمى لا دومي ايكيفالونس واللي عطيتكم شنو باش كيتميز. دونك هنايا بغيت نكالكولو لو بي اش ساهله مالا جو في utiliser لا فاموز ريلاسيون اللي لقينا فيها الاول بي اش بي كا ا بلس اللوغ ديال لا باز C2H5 CO2- على لاسيد C2H5 CO2H au point demi équivalence, c'est-à-dire lorsque le volume versé égale, pardon, on a de VB, lorsque le volume versé égale la moitié de le volume qu'il faut verser pour atteindre l'équivalence, je peux dire que la concentration C2H5 CO2- كتساوي C2H5 CO2H. يعني le rapport C2H5 CO2- على C2H5 CO2H غيولي كيساوي شحال؟ واحد. بوركوا؟ لقاش متساويين. واخا log ديال C2H5 CO2- على C2H5 CO2H غيكون كيساوي 0. Pourquoi? Parce que log car mathématiquement parlant log واحد هو شحال؟ هو 0. علاش؟ D'accord? Finalement
غتولي لا غولاسيون ديال بي اش. بي اش ايكال بي كا ايكال شحال كان البي كا ديال الكوبل؟ 4.85. فين هادشي؟ في لو بوين ديمي ايكيفالونس اللي كيتساوى، ماشي ديروها فشي بوين واحد اخر. كون كان ان اوتر بوين خصكم تكالكوليو لي كونسونطراسيون en se basant sur le tableau d'avancement toujours. ولكن هنايا j'ai pas fait les calculs parce que je parle d'un point caractéristique qui تسمى le point demi équivalence. alors هادشي اللي كاين. نتمنى ان هاد التمرين هذا يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا منه شحال من حاجه. الى وصلتي لهنايا ما تنساش انك دير جيم، تخلي ان كومونتير، تبارطاجي لا فيديو مع صحابك او الناس كي سون انتريسي. المشاركه ديالكم والدعم ديالكم هو اللي يخلينا نزيدو ان شاء الله لقدام. هادشي اللي كاين. نتلاقاو في السؤال الجاي في الفيديو الجاي